الصحة السليمة بعد سن 40. كيف تحافظ على شبابك وصحتك وقوتك بعد بلوغك سن 40 فما فوق، للرجال والنساء. مرحبا متابعي الأعزاء مشاهدين الجدد. الكثير منا يصل لسن 40 ويعتقد ويقع في خطأ شائع وكبير أنه وصل لمرحلة عمرية متقدمة ويستعد للشيخوخة، وهذا شيء خاطئ. اليوم أعرفك وأعطيك نصائح علمية وعملية ومن تجربتي كيف تحافظ على صحتك في بعد عمر أو بعد بلوغك لسن 40. في الحلقة الماضية أرجو التنويه على أنه تكلمت عن شلون كيفية تميز ما بين متحور كورونا الجديد وبين الإنفلونزا العادية وبين نزلات البرد. فيديو مهم بسبب انتشار العدوى الآن بكل العالم، يمكنك مشاهدة هذا الفيديو على الرابط هنا. خلينا ندخل بالموضوع بدون مقدمات طويلة. ما هي النصائح الدكتور؟ النصيحة الأولى أن تقوم بتشيك صحتك، تقوم بعمل فحص بسيط لصحتك، يعني تروح للطبيب وتقوم بعمل فحوصات بسيطة وليست مكلفة، مثل فحص تحليل للدم بشكل عام، تحليل للبول، تحليل لنسبة الكوليسترول، تحليل لنسبة السكر في الدم، يعني ويا حبذا آخر 3 أشهر التراكمي، تعمل تخطيط للقلب، تفحص القلب، تفحص وظائف يعني الجسم بشكل عام، هل الأمور عندك تمام، تفحص الضغط كما ذكرت. طبعا نقوم أيضا إذا عندك إمكانية أن تقوم بعمل فحوصات للهرمونات، الهرمونات الذكرية أو الأنثوية، لكي نشوف أنه وضعك الهرموني جيد أو ما عندك يكون نقص. هذا شيء مهم جدا إخواني الكرام لكي نعرف، وطبعا يعني تقدر وضع عضلات جسمك. ليش؟ لأن هذا سوف يبنى عليه خطواتنا القادمة. لا، أرجو الانتباه لنقطة مهمة، لا تبخل على نفسك بهذه الفحوصات ولا تبخل على صحتك. أنا دائما أقولها، يوجد استثمارين مهمين بالحياة يجب الإنسان أن لا يبخل عليه ودائما ينطي الفائدة الكبيرة في الدنيا، طبعا ما أتكلم عن الآخرة. أول شيء الاستثمار في صحتك، انك تقوم بعمل هذه التحاليل والخطوات التالية، والاستثمار في العلم، تتعلم شيء جديد، تأخذ دورات. فهذه الأشياء لا تبخل على نفسك، لأن ما حد راح يفيدك، ما حد راح يتألم بالنيابة عنك، لا أطفالك، لا أولادك، لا عائلتك، لا أصحابك، لا يؤلم الجرح إلا من به ألمه. فأنت ركز على نفسك، لأن الناس تحب الإنسان الصحيح السليم للأسف، وحتى الطبيب ما راح يسأل بصحتك. وظيفة الطبيب الآن هو العلاج، إذا حتى يعني عرف تشخيص لحالتك. أول نقطة، ننتقل للنقطة التالية، ابعد عن الناس السلبيين. نقطة مهمة جدا بعد حتى قبل وصولك لل40، خلي يكون هذا شيء ثابت برنامج في حياتك. ابعد عن الناس السلبيين، وقسم الناس السلبيين لقسمين: الناس القريبين عليك، والقسم الثاني الأصحاب والناس الآخرون. طيب، أنا تكلمت عن هذا الموضوع والطاقة السلبية وشلون تأثر على الجسم، هاي الأمور في حلقات موجودة على القناة يمكنك مشاهدتها. ولكن إذا تقول لي دكتور، طيب إذا من أقربائي، الأقرباء نقسمهم لقسمين: أقرب الناس لنا اللي هو الأهل والإخوان طبعا، والزوجة يعني هي دائما تكون معك. فحاول قدر الإمكان أن تعاملهم بالحسنى ومن باب البر بالوالدين، وأن إذا شفت المواضيع سلبية تطرح بشكل كبير أن تغير الموضوع، ما تقطعهم، تغير الموضوع، ويعني تخفف من الاحتكاك بسبب انه هذول اهلك، يعني ما تقدر تتخلص منهم. اذا من الاقرباء الابعد يمكنك يعني التخفيف الكبير من الاتصال معهم، وهذا يلقي بظلاله على صحتك مع احترامي للجميع. القسم الثاني الاصحاب، اذا صاحب يعني قديم وتحبه ويعز عليك، نفس الشيء حاول تبدل الموضوع اذا كانت الامور سلبيه، لان اما الانسان يشكي لك بشكل مستمر يسحب طاقتك، يسحب قوتك، يسحب شبابك، يأذيك نفسيا ويأذيك جسديا. أما إذا كانوا معارف وأصحاب يعني بعداء مو قريبين علينا، نتخلص منهم وليس مأسوف عليهم. هذه الخطوة المهمة الثانية، أرجو التركيز عليها، خطوة مهمة جدا جدا. النقطة الثالثة، الصيام. طبعا يوجد أنواع مختلفة، طبعا يوجد الصيام الديني اللي احنا كمسلمين نصومه، لكن أنا يعني أعتبره مفيد جدا للصحة. ولكن إخوان الكرام، هذا عندنا يوجد طابع أكثر روحي، يعني مو بس للجسم وللروح. فالأفضل إحنا نكون نصوم على مدار العام. أيضا يوجد
أنواع مختلفة مثل الصيام المتقطع. هذا شيء ممتاز جدا، ممكن تعمله يوم بالأسبوع، يومين بالأسبوع، حسب قدرتك الصحية وحسب إمكانياتك. هذا يساعد أيضا على تجديد الشباب، إخراج السموم وتقوية يعني جسمنا، وله فوائد كثيرة جدا جدا نتكلم عنه إن شاء الله بعد رأس السنة أو في السنة القادمة 2025 ننطي مواضيع كثيرة عن هذا الشيء. الغذاء يجب عليك أن تتغذى بشكل جيد. يعني إحنا وصلنا لمرحلة عمرية ما تبخل على نفسك بالغذاء، مو تأكل بكميات كبيرة، لا، تنقى الغذاء اللي يكون مناسب إلنا للناس اللي وصلت سن 40. طب شلون دكتور؟ ما هي أهم هذه النقاط؟ أول شيء البروتينات. مشكلتنا بعد سن 40 إنه الشخص يفقد العضلات، يبدأ فقداننا للعضلات. طبعا هاي الناس اللي عضلاتها جيدة وزينة، فما بالك الناس اللي ما عضلاتها ضعيفة. فيجب علينا التغذي بالبروتينات. اللحوم طبعا تكون مو دهنية، ويوجد نخصص أيضا حلقات بالنسبة للبروتينات وشلون ناكل بعد سن 40. ولكن البروتينات، الخضروات، الفواكه، هذه الأمور، المكسرات، الزيوت. ولكن الزيوت أنصح بزيت الزيتون، مو زيوت القلي، بزيت الزيتون، وخاصة إذا يكون يعني من مصدر معروف، يعني ما يكون مخلوط، يكون تعرف هذا المصدر. فلا تبخل. فيتامينات طبعا نأخذ الفيتامينات، هذه الأمور كلها يساعد على الحفاظنا على صحتنا. لا تبخل على نفسك بعد سن 40، ما حد راح يفيدك، دير بالك. فركز على الأكل الصحي. طبعا نبتعد عن السكريات قدر الإمكان، الحلويات، المواد اللي يدخل بها الطحين، الخبز والمعجنات، وهذه الأمور كلها أفضل بالنسبة لصحتنا، لكي الدم يعني وجسمنا يحصل على المواد المناسبة له، ما نثقل على جسمنا. طيب، النقطة التالية بعد التغذية هي ممارسة الرياضة. نقطة مهمة جدا جدا. ليش ممارسة الرياضة؟ لكي نخفف من النقطة اللي بعدها، وهي التوتر، الابتعاد عن التوتر. الرياضة يجب أن نمارس الرياضة في أي عمر، ولكن خاصة بعد سن 40. طيب دكتور، أنا عمري ما مارست رياضة. هذه نقطة مهمة، يجب عليك أن تحدد ويعني تنطي لنفسك ما هي قدراتك البدنية. يعني ما تشوف فيديوهات واحد سنه 40 ويلعب رياضة من عمره 20 سنة أو 15 سنة، وصر أنت تلعب حديد وترفع أثقال، وأنت عمر مفاصلك لا شافت دامبز، لا شافت ثقل، أعصابك مو مهيئة، عضلاتك أصلا ضعيفة، العمود الفقري بمشاكل. فأرجو عدم الانجراف وراء مثل هذه الفيديوهات. يجب أن تقيم حالتك الصحية. ولكن ممارسة الرياضة ممكن أن تمارس تمارين مختلفة في البيت، ممكن تروح للنادي، ولكن أرجو أن تكون مطلع على التمارين اللي تقوم بها. يعني أنا بالنادي أنا قاعد أشوف يوميا مصائب صحية للأسف كثيرة، من الشباب الصغار والمراهقين لحد الناس الكبيرة بالعمر، يلعبوا بطريقة، يعني نتكلم عن رفع الأثقال الحديد، بطريقة يعني تكون للأسف خاطئة وتكون خطرة. هذه نقطة مهمة، لأن احنا بعد سن 40 نفقد الكثير من العضلات، وهذا يؤثر على مظهرنا الخارجي وعلى قيامنا بوظائف الجسم المختلفة. ودائما أنا أقول أنه أهم نقطة هي محافظتنا على العضلات، لأن هذا سوف يؤثر على الجهاز العظمي بالكامل. مشاكل المفاصل، الفقرات، هذه الأمور كلها تؤثر على عدم قيامنا بالتمرينات. النقطة التالية التوتر. كما ذكرت، التوتر انك تبعد عن الناس السلبيين، ممارسة الرياضة. طب ما هي الرياضة الأخرى ممكن أمارسها؟ المشي، السباحة، حتى التمارين الرياضية ممكن تقوم بها بالبيت. يوجد على القناة أيضا فيديوهات عن التمارين الرياضية بالبيت ممكن تعملها بطريقة بسيطة. للرجال والنساء تحركوا، الحركة الدائمة، المشي أفضل أنواع الرياضة، السباحة إذا يوجد إمكانية. طيب، ما يوجد عندنا النقطات أو النصائح الأخرى لمحافظتنا على شبابنا؟ هي النوم الجيد. دائما يعني أنصح بالنوم الجيد. النوم الجيد يساعدنا ويساعد جسمنا على إفراز الهرمونات الكافية للمحافظة على صحتنا وعلى إدائنا لطول اليوم بشكل جيد.
فيجب النوم أن يكون صحي كافي وعميق. طب من أهم هذه النقاط وحط لي تحتها 10 خطوط حمراء، إنه تخرج من غرفة نومك جميع الأجهزة الإلكترونية. مو تحط راسك عن 3 أجهزة وتشحن بيهن طول الليل، أو تقعد تكبس على التليفونات والدنيا عتمة، لأن هذا يضر عيونك ويؤثر على حالتك الصحية. هذه مشكلة كبيرة نتحدث عنها في الحلقات القادمة. اثبت انك من ابطال هذه القناة، واذا نسيت تشترك بالقناة وتفعل الجرس وتشارك هذه الفيديوهات لكي يصل هذه المعلومات لأكبر عدد ممكن من الناس. احبكم بالله، والى الحلقة القادمة.